اسف قطعت عليك الفيديو. عزيزي المشاهد، اريد اسألك سؤال. السؤال بيقول: شنو هو اكثر جهاز موبايل مقاوم للصدمات والماء؟ اولا Realme C75 X، ثانيا C75 X، ثالثا C75 X، رابعا جميع ما ذكر. ايش تختار؟ هذا هو جهاز Realme C75 X. حقيقة هذا الجهاز من أقوى الأجهزة اللي ممكن تشوفها بالساحة، لأن هذا الجهاز يتحمل الصدمات بشكل ما تتخيله، وسوينا عليه تجارب وبالفعل صدمنا. هذا الجهاز مو بس يتحمل الصدمات، لا، هذا الجهاز يتحمل الحرارة والبرودة بشكل ما تتخيله. يعني وصلت المرحلة طببت المي حتى بالسماعات مالته وغسلته بالصابون، لو مو بس هيج، جمدته وفتحته وطلع يشتغل. هذا الجهاز كلش راح يناسبك اذا كان عندك شغل وجهازك كل شوية يوقع منك، او مثلا تريد تنطيه لابنك الصغير بحيث ما تخاف عليه اذا وقع منه، لان هذا الجهاز يجي بمعيار IP 69، تخيل، وبطارية 5310 ملي امبير، ويدعم الشحن السريع، وشاحنته 45 واط، وشاشته 120 هرتز، وجهاز مدرع. بعد شو تريد؟ وصدمك اكثر، سعره ما يتعدى 210,000. تخيل، يوقع مني عادي، اوقع، ما انكسر ما انكسر. وهسه اعوفكم تكملون الفيديو.